دخلنا في النهار الرابع دابا من بعد الزلزال اللي ضرب المغرب. واخطر حاجه خايف منها انايا هي الاوبئه اللي ممكن تضرب ديك المناطق، خصوصا الان بعد ما ان الارصاد الجويه قالت ان هناك امطار غزيره اللي غتضرب بزاف ديال المناطق في المغرب، واللي منها جبال الاطلس والمناطق المنكوبه اللي تعرضت للزلزال. ولهذا امطار زائد سوء التغذيه وعدم النظافه ديال المكان ممكن انها تنتج على بزاف ديال الكوارث اللي غتدمر بزاف ديال الناس، اللي هي منها الاوبئه والامراض اللي ممكن انها تتناقل بسرعه من بين هاد الناس. خصوصا ان كنعرفوا ان الارض الان بزاف ديال الناس باقي تحت الارض وكتحلل الجثث ديالهم، وبزاف ديال المواشي وديال الاغنام وديال الحيوانات ايضا تحلت الجثث ديالها تحت الارض. وقله النظافه ممكن انها تبين لنا بزاف ديال الامراض وديال الاوبئه اللي غتصيب هاد الناس هادو اللي باقيين الان تجبدوا من تحت الانقاض واللي باقيين حيين. لهذا خص السلطه المغربيه اللي منها الوالي ديال مراكش وايضا الوالي ديال اكادير انه يدير اماكن باش انهم يتجلاو هاد الناس من المناطق المركوبه، يجيبوهم من المدن باش انهم يتجنبوا هاد الكارثه هادي اللي ممكن انها تصيب هاد الناس هادو. ممكن انك تعتقهم من الزلزال، ولكن ممكن انهم يصيبوهم بزاف ديال الامراض اللي ممكن انها تتناقل مع بعضياتهم، خصوصا في الحاله الكارثيه اللي كتمر من هذيك المنطقه، لا بالنسبه للنظافه ولا ايضا بالنسبه للاكل اللي كياكلوا. واخا كانت الاعانات واخا الناس وصلوا الاكل واخا الناس وصلوا الاكل نقيه، ولكن راه كتبقى البيئه ديال ديك المنطقه حاليا لانها بيئه غير نظيفه. بزاف ديال الجثث متحلله تما، بزاف ديال الجثث ديال الحيوانات متحلله تما. هذا الشيء ما يمكن انه ينتج الا على امراض اللي ممكن انها تنقل بسرعه من بين هاد الناس هادو، ونكونوا نقدناهم من واحد الحاجه وطاحوا في واحد الحاجه اخرى. لهذا نداء للسلطات المغربيه انه افضل حل حاليا ممكن انه يكون لهاد الناس هادو هما الاجلاء ديالهم من المدن. لا بالنسبه للناس ديال الحوز انهم يمشوا لمراكش، ولا ايضا الناس ديال تارودان انهم يجوا لاكادير، لان الامور كتبقى تما غير صحيه وغير سليمه وغير ملائمه لهاد الناس هادو. واخا دير لهم الماط واخا دير لهم القياطن واخا تدي لهم الحوايج، لكن الوضعيه الصحيه والنظافه ديال المكان ما كتساعدش ان هاد الناس يبقاو في ديك المنطقه، لان الا بقاو كون اكيد انهم يتصابوا بزاف ديال الفيروسات وبزاف ديال الامراض اللي غتنتقل من بيناتهم، وممكن ان نشوفوا حاله كارثيه اللي يوقعوا فيها هاد الناس هذا. لهذا كيبقى نداء عاجل للسلطات انها تتحرك في هذا الاتجاه هذا، لانه هو الحل الواحد والاخير اللي كاين، هو الاجلاء ديال هاد الناس هادو حتى انه يتم تشطيب ديال المكان ويتم الانقاذ ديال باقي الناس اللي باقيين تحت الارض، وايضا يهزوا الجثث لا ديال الحيوانات ولا ايضا ديال الناس، حتى اننا نشوفوا شنو ممكن انه يكون تما. واش يكون اعاده الاعمار ديال المناطق، ولا انهم يتحولوا لمناطق اخرى تم البناء ديال الديور ديالهم في منطقه اخرى. ممكن هاد المدن هادو اللي ذكرت لا اكادير لا مراكش يشوفوا بعض الملاعب ولا بعض المساحات اللي كبار يمكن انهم يديروا فيها واحد المخيمات، ولا انهم بعض التيرانات اللي كاينين في هاد المدن هادو يحولوها المخيمات لهاد الناس هادو، انهم يجيو يجلسوا فيها ولا يشوفوا لهم شي بلاصه اللي نقيه انهم يجيو يسكنوا فيها، بين ما نشوفوا الحل الامثل لهاد الناس هادو. لان الا بقاو تما كون اكيد ان هاد الناس هادو غيتعرضوا لجميع انواع الامراض، لان الواقع راه باين. الناس راه ممكن اننا نوصلوا لهم الاكل 3 ايام و4 ايام و5 ايام وحتى 10 ايام، ولكن راه الامر كبر من ذلك، لان هاد الاحوال اللي فيها هاد الناس هادو راه ممكن تمشي حتى لسنه عاد ممكن انها تقاد الامور ديالهم. لان راه ما ممكنش ان الان راه الناس حاولوا غير انهم يوصلوا لهم الماكله ولقاو مشاكل باش يوصلوها لهم، عساك انك تعاود تبني وتعاود الاعمار ديال المنطقه اللي كيبقى امر صعب وصعب كثير وغياخذ مده كبيره. وبين هذه المده هذه ما تكمل كون اكيد ان هاد الناس معظم ديالهم غتلقاهم مصابين بامراض ومصابين بفيروسات ومصابين باوبئه وامراض جلديه، لان المحيط ديالهم ما كيسمحش لهم انهم يبقاو نقيين ويبقاو في حاله اللي مزيانه. لهذا نداء للناس اللي غيورة على هذا الوطن، نداء الناس الوالي ديال مراكش ولا الوالي ديال اكادير انهم يتدخلوا ويلقاو حل لهذه الامور هذه، لان الامور غادا وكتصعب. الشتاء ها هي جايه، نشره انذاريه تدارت ان هناك امطار في المناطق اللي فيها الزلزال. لهذا كيبقى الحل الاول والاخير هو الاجلاء ديال هاد الناس هادو، وانهم يتحولوا للمدن باش انهم يحصلوا على واحد العيش كريم، وانهم ما يعانيوش الويلات من بعد الزلزال، يعانيوا ويلات اخرى ديال الاوبئه او ديال الفيروسات اللي غتصيب هاد الناس هادو. نتمنى ان الرساله تكون وصلت.
المهم انه يتبارطاج هذا الفيديو هذا الماكسيموم، لانه ضروري باش يوصل للناس المسؤوله، باش انهم يلقاو حل لهاد الناس هادو. نتمنوا ان الميساج يكون وصل، ونتمنوا من الناس انها تبارطاجي الماكسيموم، لان هذا امر خطير وكيخص الحياه ديال هاد الناس هادو الابرياء اللي تعرضوا للزلزال. بارك عليهم تكرفيس ديال الزلزال، ما نزيدوهمش تكرفيس اخر ديال الاوبئه وديال الامراض.